اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پیر کا دن ہے تو دلائل الخیرات کا پیر کے دن کا جو درود شریف ہے اس کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ آپ بھی سماعت فرمائیں اور دوسروں کے ساتھ اس درود شریف کی ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اپنے واٹس ایپ گروپ میں، فیس بک پر لازمی شیئر کریں اور صدقہ جاریہ ثواب میں اپنا حصہ شامل کریں۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ ما كان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ خاتم النبیین وكان اللہ بكل شيء عليما۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الزاہد رسول الملک الصمد الواحد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ دائمۃ الی منتہی الابد بلا انقطاع ولا نفاد، صلاۃ تنجینا بہا من حر جہنم وبئس المہاد۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم صلاۃ لا یحصی لہا عدد ولا یعد لہا مدد۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ تقیم بہا مثواہ وتبلغ بہا یوم القیامۃ من الشفاعۃ ردا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی رسول السید النبی الذی جاء بالوحی والتنزیل واوضح بیان التأویل وجاءہ الامین سیدنا جبریل علیہ السلام بالکرامۃ والتفضیل واسری بہ الملک الجلیل فی اللیل البہیم الطویل فکشف لہ عن الملکوت واراہ صنع الجبروت ونظر الی قدرۃ الحی الدائم الباقی الذی لا یموت۔ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ مقرونۃ بالمجمال والحسن والکمال والخیر والافضال۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد الاقطار۔ اللہ صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد وراق الاشجار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد زبد البحار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد الانہار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد رمل الصحارى والکفار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد سکر الجبال والاحجار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد اہل الجنۃ واہل النار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد الابرار والفجار وصلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد ما یختلف بہ اللیل والنہار واجعل اللہم صلاتنا علیہ حجابا من عذاب النار وسببا لإباحة دار القرار انک انت العزیز الغفار۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آل الطیبین وذریتہ المبارکین وصحابتہ الاکرمین وازواجہ امہات المؤمنین صلاۃ موصولۃ تتردد الی یوم الدین۔ اللہم صلی علی سید الابرار زین المرسلین الاخیار وکرام من اظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار۔ اللہم صلی علی سید الابرار زین المرسلین الاخیار وکرم من اظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار۔ اللہم صلی علی
سيد الأبرار سيد المرسلين الأخيار وخير من أجرم عليه الليل وشاق للنهار. اللهم يا ذا المن الذي لا يكاف امتنانه والطول الذي لا يزازى الإنعام وإحسانه نسألك بك ولا نسألك بأحد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجف والزلازل يا ذا العزة والجلال. وأسألك يا نور النور قبل الأزمنة والدهور أنت الباقي بلا زوال، أنت الباقي بلا زوال، الغني بلا مثال، القدوس الطاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان. أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأزالها عندك ثوابا وأشرعها منك إجابة وباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى عمن دعاك به تستجيب له دعاء. أسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. وأسألك باسمك الذي يذل لعظمته العظماء والملوك والسباع والحوام وكل شيء خلقته يا الله. يا رب استجب دعوتي يا من له العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت يا من هو حي لا يموت. سبحانك ربي ما عظم شانك وأرفع مكانك. أنت ربي يا متقدسا في جبروتي. إليك أرغب وإياك أرهب يا عظيم يا كبير يا جبار يا قادر يا قوي تبارك يا عظيم تعاليت يا عليم. سبحانك يا عظيم سبحانك يا جليل. أسألك باسمك العظيم التام الكبير ألا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا. اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا هو يا من لا هو إلا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي يا من هو الحي الذي لا يموت يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت. اللهم فطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم الديان الحنان المنان الباعث الوارث يا ذا الجلال والإكرام. قلوب الخلائق بيدك نواسيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتم الشر إذا شئت منهم. فاسألك اللهم أن تمحو من قلبي كل شيء تكرهه وأن تحشو قلبي من خشيتك ومعرفتك ورحمتك ورغبتك فيما عندك والأمن والعافية. واعطف علينا بالرحمة والبركات منك والهمنا الثواب والحكمة. فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين. ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلبي معرفتك حتى أعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين وهو حسبنا ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لمؤلفي وارحمه كما واجعله من المعشورين في زمرة النبيين والصديقين يوم القيامة بفضلك يا رحمن. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام.
اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على شفيع جميع الانام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على شفيع جميع الانام. یا رحمت اللہ انی خائف واجد، یا نعمت اللہ انی مفلس عانی، وليس لي عمل القى العليم به سوى محبتك العظمى وإيماني، فكن أماني من شر الحياة ومن شر الممات ومن إحراق جسماني، وكن جناي الذي ما بعده فلس، وكن فكاكي من أغلال إسياني، تحية الصمد المولى ورحمته مغنة الغلق في أوراق أغصاني، عليك يا أروتي يربسك ويا سندي والأوفى وممدحوه أروحي وريحاني، نبي الهدى ضاغت بي الحال في الورى، وانت لما عملت فيك جدير، فصل خالقي تفريج قلبي فإنه على فرجي دون الأنام قدیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اشرح بالصلاة صدورنا ویسر بها امورنا وفرج بها همومنا واکشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا واسر بها احوالنا وبلغ بها اعمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصرنا بها حجتنا وطهر بها السنتنا وآنس بها واشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلنا في القيامة على رؤوسنا وسكر بها موازين حسناتنا وآدم بركاتي علينا حتى نلقى نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، وتفرق بيننا وبينهم حتى تدخلنا مدخلا وتوينا إلى جواره الكريم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا وعلى محبتي واستعملنا على سنتي وتوفانا على ملتي واشرنا في جمرات الناجيات وحزبه المفلحين وارفعنا مع بمن طوت عليه قلوبنا من محبتي صلى الله عليه وسلم يوم الجد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكاسه الأوفى ويسر علينا بزيارة حرامك وحرامه من قبل تميتنا وآدم علينا الإقامة بحرامك وحرامه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفي به إليك إذ هو أوجه الشفاعة إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من نقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي كسوة قلوبنا وكسرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات، فنعم المشتاق إليه أنت بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فتقدنا إلى غيرك يا ربنا، وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتصب فتبعدنا، وببابك نقف فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا واشر أحوالنا واجعل بطاعتك استقالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بزيادة أعمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك، أمرتنا فطلقنا ونحيتنا فارتقبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير معمول واكرم مسؤول، إنك غفور غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين.
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وحسبی اللہ ونعم الوکیل ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اللہم انی ابرئ من حولی وقوتی لا حولک وقوتک اللہم انی اتقرب الیک بصلاتی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم امتثال لامرک والتصدیق لنبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ومحبت فیہ جم شوقا الیہ وتعظیم لقدر وقونہ صلی اللہ علیہ وسلم اہلا لذالک فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين اللهم زد شرفا على شرفه الذي أوليته وعزا على عزه الذي أعطيته ونور على نوره الذي منه خلقته وعلي مقامه في مقامات المرسلين ودرجات في درجات النبيين واسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل تغيير واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين یا رب العالمین وصلی اللہ علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما والحمد للہ رب العالمین اللہم جدد وجر فی هذا الوقت وفی هذه الساعات من صلواتك التامات وتحياتك الزاكيات ورضوانك الأكبر أتم الأدوام على كمال عبد الله في هذا العالم من بني سيدنا آدم الذي قمته لك ذلا وجعلت لحوائج خلقك قبلة ومحلا واصطفيته لنفسك وقمته بحجتك وظهرته بصورتك واخترته مستول تجلیک ومنزل تنفیذ اوامرک ونواہیک فی ارضک وسماواتک وواسطۃ بینک وبین مکوناتک وبلغ سلام عبدک هذا الیہ فعلیہ منک الآن ومن عبادک اشرف الصلوات وافضل التحیات وازکى التسلیمات اللہم ذکرہ اللهم ذكر بي ليذكرني عندك بما أنت أعلم وأنه نافع لي آجلا وآجلا على قدر معرفتي بك ومنزلتي لديك على قدر علمي ومنتهى في فهمي إنك بكل فضل وجدير وعلى ما تشاء قدير اللهم اجعلني في قلب الإنسان المكامل وحبب فيه صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله اللهم وفقني لقراءتها وعلى الدوام آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين